اليوم معايا ضيف، اصغر ضيف يجي معايا، هو اللي اختار العشاء. علاش ما قعدتش مع امك في الدار؟ هب اخرج وتفرحت شنو وطبيعة باهية فيها عليا الأشفاس والحفيد.
بلاصة أخرى اليوم ما نعرفش على روحي وين ماشي الحقيقة. شديت طريق سجنان، عجبتني بلايصة، أنا وهارون ولدي دخلنا باش نشقوا فيها الفترة. هارون عجبتك البلاصة؟ اي شنو اللي عجبك فيها هاي؟ فيها عليش وفيها ويد ها؟ فيها عصافر تزقزق. عجبك صوت العصافرة؟ اي والواد اللي تعدينا عليه عجبك؟ اي هاو ديجا ورانا هو الواد، مش بعيد علينا برشا، عجبك ولا؟ اي باهي وشنو اخر عملت؟ انا ريتك عملت حاجة من بكري وقت ريتك هزيت ساشي ندرى شنو كيفاش تعمل؟ لميت فيها الدب. معناها انت ما تحبش لهنا شكون تعيشوا الفوبيلا في الطبيعة على حاجة تعيشوا الدبابز والكواغط والساشيات. اي دونك انت لميتهم الكل. باهي يعطيك الصحة. وانتم كان عجبتكم البلايصة، كان عجبتكم الموندو متاعنا، ما فيها بيس، تعملوا لنا تعليق، تعملوا جيم، بارتاجيو الفيديو مع احبابكم ومع اصحابكم. واحنا هنا ديما نحاولوا لو ماكسيموم ان نمشيو الماكسيموم بلايص.